السلام عليكم خوتي الكهربائيين، مرحبا بكم من جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غنتكلموا فيه على الديماراج ايتوال تريونغل ان سول سونس دو روتاسيون، يعني اتجاه واحد ولكن الموتور غيخدم ايتوال اي تريونغل. كما العاده غنبداو هنايا بشيما د لا بويسونس، غنحطوا لي فاز ديالنا هنا بثلاثه الفوق زائد النوتر ار اس تي بلس النوتر. هنايا غنهبطو الفاز الاول والفاز الثاني والفاز الثالث. ديجا نكتبو لا سيكسيونور هنا، عفوا. بالنسبه لهاد الديماراج هذا ايتوال تريونغل ان سول سونس كيخصونا ثلاثه ديال لي كونتاكتور، واحد ديال لا لين، واحد ديال ليطوال، والثالث ديال التريونغل، زائد الرولي تيرميك اللي كيكون فوق من كونتاكتور ديال لا لين. هنايا غنبداو بكونتاكتور ديال لا لين هو الاول هنا، مع الرولي تيرميك ديالو هنايا، يعني برونشي معاه ك ام ال. هاد ال هادي كنعني بها لا لين، وهذا الرولي تيرميك. وهنايا باش نوضح واحد المعلومه هنايا، باش نديرو نزيدو يعني ديال الكونتاكتور ديال ليطوال وديال تريونغل، كيخصنا اول حاجه نعرفو الكوبلاج ديال تريونغل، يعني الموتور اون كوبلي اون تريونغل، خصنا نعرفو الكوبلاج ديالها. بالنسبه للكوبلاج ديال تريونغل غنفسرو بحال هكا، يعني داير بحال هكا، كاينين 6 ديال لي بورني، كاينه U1 V1 W1 U2 V2 W2. وهنايا البوبينه اللي هي هادي على هاد الشكل هذا، بوبينات اللي داخل ديال الموتور. هنايا دائما يعني السورتي ديال البوبينه الاولى كيمشي لونطري ديال البوبينه الثانيه، السورتي ديال البوبينه الثانيه كتمشي لونطري ديال البوبينه الثالثه، والسورتي ديال الثالثه كتمشي لونطري ديال الاولى. باش نوضحوها هنا كنجيو هنايا غنعملو هنا كونتاكتور ديال التريونغل هو الاول، وهنايا غنديرو الموتور ام 3. هنايا غنديرو اي واحد في واحد دبل واحد. هنا غنقلبوهم شويه باش تجينا ليستيتيك ديال الشينه مزيانه. غنديرو الاي 2 الوسط، دبل في 2 هنا، و في هنايا، باش نتبعو هاد الشينه هادي اللي هنا. اول حاجه نخرجو هادو ماشي مشكل. باش نتبعو هاد الشينه هادي، قلنا لونطري ديال يو 1 كيمشي للسورتي ديال دبل في. هاي لونطري ديال يو 1 كتمشي للسورتي ديال دبل في 2 اللي هي هادي، نتبعوها، هي هادي غنجيبوها هنايا. و لونطري ديال في 1 كتجي ل يو 2، لونطري ديال في 1 اللي هي هادي كتجي ل يو 2، و لونطري ديال دبل في 1 كتجي ل في 2. هاي يعني اونطري ديال في دبل في 1 هي هادي غنتبعوها، وهي اللي بقات لينا هنايا غنجيبوها ل في 2. يعني دابا هاد الكوبلاج هادي هي اللي عندنا هنايا. هنا غنديرو كا ام تريونغل. هاد الشعار هذا هو تريونغل مثلث، تريونغل بالفرونسي. كيخصنا دابا الرولي ديال، واخا نمسحو هاد الكوبلاج هادي الدراري، يعني اللي ما عرفش هاد الكوبلاج، يعني كوبلاج
تريونغل. دابا غنزيدو كونتاكتور ديال ليطوال. هنا حنا كونتاكتور ديال ليطوال. هاد الكونتاكتور ديال ليطوال كنكتفيو حنايا غير بلا شنط، يعني كنشنتيو ما بين لي فاز، كنجمعو لي فاز يعني. كنعملو واحد الشنط هنا، هي هادي هي اللي كتكون عندنا في الكوبلاج ديال ليطوال. الكوبلاج ديال ليطوال يعني لي سورتي ديال لي بوبين، يعني لي بورنيت الاخرين، ثلاثه الاخرين كنديرو الشنط بيناتهم اللي هي هادي. الاخوان ديالي هذه هي الشيما ديال لا بويسونس، يعني الدراري اللي باغيين يعرفوا الشيما ديال لا بويسونس ديال ليطوال تريونغل ان سول سونس. هنايا كا ام سي كا ام ايطوال بهذا الشكل هذا، يعني نجمه. دابا غننتقل للشيما ديال لا كوموند. هذه غنمسحها الدراري، يعني اللي باغي يشوفها يزيد يشوفها، يعني يعرف الكوبلاج ديال تريونغل. هنايا غنزيد واحد الشيما ديال الكوموند بسيطه ملخصه، يعني ما فيهاش بزاف، ملخصه بالنسبه لان سول سونس. كنجيو هنايا غندخلو يعني غناخدو من واحد الفاز هنا، غندخلو يعني نجيو شي شويه هابطين. الرولي تيرميك يعني كونتاكت فيرمي 95 96. بوطون ديال لاري، واحد جوج اري. هنايا كنديرو بوطون ديال لا مارش زائد المانتيان ديال كونتاكتور ديال لا لين كا ان ال. عندنا بالنسبه باش يتحول لينا الضوء من يعني كيسبق بالليطوال، عاد كيمشي للتريونغل. باش يحول لينا من ليطوال للتريونغل كيخصنا واحد الطومبوريزاتور هو اللي كيتحكم في هذه الحاله. هذه الطومبوريزاتور كيكون في هذا الكونتاكتور هذا، غنرمزو ليه بهذا الشكل هذا الطومبوريزاتور. يعني الطومبوريزاتور دابا كاين فوق من الكونتاكتور ديال لا لين. هنايا غنديرو 3 4 في البوطون لا مارش، هنا 13 14، هنا كا ام ال. دابا غنمشيو نشوفو كيفاش غنخدمو يعني الكونتاكتور ديال تريونغل والكونتاكتور ديال ليطوال. كنجيو هنايا مباشره من بعد البوطون ديال لاري، هنا كنديرو هنايا كونتاكت فيرمي ديال الطومبوريزاتور مع المانتيان ديال الكونتاكتور ديال ليطوال هي الاولى. كا ام ايطوال. وهنا كتكون يعني هذا الطومبوريزاتور يعني فيرمي، هذا المانتيان ديالو 13 14. وهنايا كيكون واحد الفيرياج الكتريك 61 62. انا غنديرو كا ام ديال تريونغل، يعني هذا كاين فوق الكونتاكتور ديال التريونغل، يعني لاصق في الكونتاكتور ديال التريونغل، هذا لاصق في الكونتاكتور ديال التريونغل. كنجيو هنا غنعملو كونتاكت اوفير ديال الطومبوريزاتور، يعني هاد الطومبوريزاتور هذا راه كاين في الكونتاكتور ديال لا لين كا ام ال كا ام ال على هاد الشكل هذا، مع المانتيان ديال الكونتاكتور ديال التريونغل 13 14 كا ام ايطوال كا ام تريونغل. ونخرجوا هنايا ونعملوا هذا الفيرياج الكتريك 61 62 كا ام ايطوال، ونجيو للبوبينه ديال كونتاكتور ديال
تريونغل كأن، يعني باش نشرحو الفونكسيونمون ديال الخدمه ديال ان طومبوريزاتور هادي هنا، يعني في الاخر كنخرجو بالنوتر هنايا، نجيو به من هنا ك ام اطوال، وهنايا راه كاين واحد الفورياج الكتريك ما بين هاد الجوج هادو. قلنا الخدمه ديال الطومبوريزاتور هذا يعني فاش كيكون طومبوريزي، يعني هاد الكونتاكت فيرمي اوروبو كيجي الضو كيلقاه مسدود كيدوز ديريكت اوتوماتيكمون كيخدم لنا ليطوال هو الاول. كدوز ديك المده اللي درناها هنايا، درنا واحد المده كتفوت ديك المده مثلا نقولوا 20 سكوند. ملي كتفوت ديك 20 سكوند اللي حققنا عليها الطومبوريزي هذا، كيتفتح هذا وكيتسد هذا، يعني كيجي في الاول كيخدم اوتوماتيك كيلقاه مسدود كيدوز الضو كيخدم لنا ايطوالي هو الاول. كدوز ديك المده اللي قلنا هنايا كيتفتح هذا وكيتسد هذا، ملي كيتسد هذا كيولي يخدم لنا تريونغل. يعني في الاخر هذا ما زدناش به نوتر هنا. وهذه هي الخدمه ديال الشيما ديال الكوموند، يعني بسيطه ما فيهاش بزاف ديال الكابلاج، بسيطه وخدامه هي هذيك امارش. دابا يمكننا ندوزو للشيما ديال لا سينيزاليزاسيون ديالها، يعني السيناليزاسيون ديال هاد الايطوال و تريونغل. غنمسحو هادي ديال لا بويسونس باش تعطينا فين نكتبو الشيما ديالها. بالنسبه للشيما ديال السيناليزاسيون بسيطه بحال ديال ديماراج ديريكت، يعني عاديه. كنخرجوا بالفاز هنا، كنديروا لا مارش ديال 53 54 لا مارش ديال ليطوال، وكنديروا 53 54 لا مارش ديال تريونغل، وكنديروا لاري يعني اون سيري. هادو لي كونتاكت ديال لاري اون سيري 71 72 71 72. هنايا لاري ديال الموتور، وهنايا لي مارش بجوج، وهذه هي النوتر. وهنا كنديرو ديفو تيرميك، هنايا ديفو تيرميك، هنا لاري، هنا لا مارش تريونغل، هنا لا مارش ايطوال. هذا كام ديال ليطوال، هذا كونتاكتور ديال تريونغل، هذا كونتاكتور ديال ليطوال، هذا كونتاكتور ديال تريونغل، وهنايا 97 98 اللي هو الرولي تيرميك. خوتي هذا هو الشرح ديال الدرس ديال اليوم، ايطوال اي تريونغل ا سون سونس. كنشكركم على التعليقات ديالكم والاعجابات ديالكم للفيديو ديالي والمشاركه ديالكم في القناه. كنشكركم بزاف بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله.